موديل تاع طاولة تلفاز simple، ماش تلاقى به بزاف او غير هنا يدور عند مبليني خطفاتو وجبته لك لهنايا باش تشوف هذه التحفة الفنية ما شاء الله تاع طاولة تلفاز تبارك الله. راح يكون dimensions تاعها فيها حوالي متر 30، يعني تقريبا كما نقولوا هذه راح تكون فيها متر 30، وخوتها اللي من هيك راح تكون فيها متر 29، يعني باش نكونوا بالدقه كما نقولوا وصافين. لهنا عندك راح تكون لهنا مخدومة بالاطار تاعها بال bois hêtre، كما راك تشوف التصميم تاعها عسلي ما شاء الله على شكل croisé. عندك هذه راح تكون فيها هاد الدرج لهنا، ونقدروا نقولوا الجهة التحتانيه فيها زجاجة لهنا تقدروا تحطوا فيها ال démo تاعكم وبزاف صوالح لهنايا. عندك ثاني هاوليك عندك هنا l'espace هذا الفوقاني و l'espace التحتاني، هادو راح يكونوا en MDF، يعني هي خدمتها كامل بال hêtre برك. هادوك les étagères الفوقانيين راح يكونوا بال MDF. هذه كيما راكم تشوفوا فيها راح تكون 3 ملايين و400، وعندك خوتها راح يتبدل شوية style تاعها. هنا شوف معايا في الاطراف تاعها راح تتبدل شويه، وهاي ليك ما راحش يكون فيها هذاك الدرج لتحت لهنايا، بصح نفس الخدمة نفس التصميم ما شاء الله. هذه راح تكون ب2 ملايين و900، وفي زوج نوصلهم مجانا من عندنا.